مكان كله عوائل وكله بنات، شنو جايين تشتغلون ولا جايين تدورون نسوان؟ ما تستحون؟ يلا كل واحد يشغل التك تك مالته ويلا يلا. يلا ابو التك تك. اوه سامر، هاي البنية لي. لا، الي ذيك البنيه. لا، هاي البنية لا. لي. لا حبيبي، لي. عمر طالع عمود البنات، هاي ما البنية. فيك حكي، لي السرة، لي السرة، لي. لا، اخوي. أبو الصداقة البنية. تك تك. لي. عيني تك تك، تفضل حبيبي. لا تسوي كذا، ما تستحي. على باب الله، شنو ما استحي؟ يا على باب الله، انت على على باب ساعة الله. تقول هاي البنية لي وهاي البنية لي. وين اكو يتحكي؟ لا. قايلين لا. لي. لا، ما قلنا. ما في يتحكي حبيبي، على باب الله. ايه كذبه. ثواني، خلاص صاحب الحديقة. روح صيح ابو الحديقة. سادي. حبيبي. بس ذولا اهل التكاتك واقفين بالباب ويتحارشون بالطبه والطالعه. انت قاعد تقول إيه. قلت بالباب؟ لهم راح اصيح لكم ابو المدير مال الحديقة وهو يحكي وياكم. شو دليل عليهم؟ هذول. شوف، لا انا اخذت هالكروه ولا انت اخذتها، وهاي كلها من وراك، جاب المدير علينا. هذول؟ انتم ما تستحون؟ مو عيب عليكم؟ مكان كله عوائل وكله بنات، شنو جايين تشتغلون ولا جايين تدورون نسوان؟ ما تستحون؟ يلا كل واحد يشغل التك تك مالته ويلا يلا.